يا صباح الفل يا صباح الجمال على عيونكم. النهارده هنعمل دبابيس الفراخ بطريقه سهله وبسيطه، ولا هنقليها بقى في الزيت ولا هنحتاج نحطها في زيت كتير ونستهلك والكلام ده. هنعملها مشويه ما فيهاش اي حاجه خالص، سهله وبسيطه، طعمها عظمه، ريحتها جايبه اخر الدنيا، مكلفتنيش اي حاجه خالص. دبابيس الفراخ سهله بسيطه ان شاء الله تعجبكم. بصوا الدبوس مستوي على الاخر، يا سيدي على الجمال والحلاوه. الوصفه سهله بسيطه ما فيهاش اي حاجه خالص. فيديو اكيد كلكم بتعملوه، بس انا حبيت ان انا انزله لكم بطريقه مختلفه. بدل ما هنقليه النهارده هنشوي الدبابيس. جبت الدبابيس بتاعتي غسلتها ونقعتها كويس جدا وشقتها شقه من الجنب. عندي بصلايه مبشوره، طماطمايه مبشوره، هنزل بقى ملح، فلفل اسود، معلقتين زيت، وابتدي بقى اخد الخلطه الحلوه دي كلها ادخلها في الدبابيس بتاعتي، تحت الجلد، وفي الحته اللي انا الفتحه اللي انا عملتها فيها، وفي كل مكان في الدبابيس بتاعتي. عايزه بقى تخليها يوم كامل في التتبيله الحلوه دي، مفيش اي مشكله. اقل حاجه تخليها ساعتين 3 في التتبيله دي عشان تتشرب منها. جبت بقى عندي هنا السلك دوت بتاع الشوايه، او اي سلك بقى انت متوفر عندك، هتجيبيه كده تدهني دهنه حلوه من الزيت عشان الفراخ ما تلزقش معاكي. وهبتدي ان انا ارصها كده زي ما انتم شايفين عكس بعض كده، ويكون الفرن شغال عندي على درجه حراره عاليه. واحط صينيه تحت الشوايه دي عشان الصوص اللي هينزل او البهاريز اللي هتنزل دي ما تبهدلش الدنيا. طبعا الحاجات دي كلها انا مش هرميها، بقيت الصوص دوت انا طول ما هي في الفرن هفضل اسقي الفراخ بتاعتي بيها. طلعت معايا بالعظمه دي، ايه رايكم؟ تحفه. ولا حطينا بقى زيت ولا تعب ولا اي حاجه خالص. الوصفه سهله وبسيطه، اتمنى الفيديو يعجبك.